ونرحب بالرفيقة ميديا محمد العضو في حركة المجتمع الديمقراطي. المشروع هو مشروع ديمقراطي، ما هو قومي، ما هو مشروع كيان كردي قومي، مشروع ديمقراطي، مشروع أخوة الشعوب، مشروع اجتماعي، مشروع تحرير الشعوب، اتفاق الشعوب، أخوة الشعوب. والمشروع نجح. ومين عم يتصدره؟ الشعب الكردي تصدره وقدر يزرع اللحمة بين كل المكونات الشعب. زرع اللحمة، مو اتفاق، اللحمة أكثر من اتفاق. الاتفاق بمدوا إيديهم مع بعض البعض، بيقفوا جنب بعض البعض. اللحمة بصيروا جسد واحد، بصيروا بنيان واحد. اليوم الشعب الكردي قدر يزرع اللحمة وقضى على شيء اسمه طائفية، قضى على شيء اسمه مذهبية، قضى على شيء اسمه قوموية، وزرع الوطنية، زرع اتفاق. والصورة الموجودة حاليا قدامنا هي أكبر مثال.